سؤالك هل الحل هو استقالة عادل عبد المهدي؟ احنا كم رئيس عشنا هسه احنا كشباب؟ شفنا ثلاث رؤساء بمهنتنا من جينا احنا وعينا على الدنيا، منو اللي اجى؟ شنو اللي غير؟ ما سوى، ما غيرنا شيء. اذا اجى عادل عبد المهدي او واحد غيره هو بدل، شايف المثل بدلنا عليه وبعلاوي، طلع عادل عبد المهدي تجيب واحد غيره ما سوى شيء. احنا مو هذا مو حل، ما سوينا شيء. احنا نريد نلغي دستور او تعديل دستور، مو لا نريد نلغي برلمان، نحل مجالس محافظات، هاي مطالبنا احنا. انت بس اذا تحاكيني تسالني تقول لي شنو مطالبك من الدولة؟ انا بدي اسالك سؤال، انت من تطلب تحكي ويا الحائط، الحائط يجاوبك؟ ما يجاوبك. اذا احنا هاي ما نشوف نتيجة، ماكو نتيجة. انت من تسالني سؤال تقول لي ايش تطلب الدولة، اصلا حائط، احنا طالعين نفلش هذا الحائط.